يا الله، اللهم صل على محمد وال محمد. كوخ الحرية على الشارع عرض مقابل من؟ مقابل كفيل. هذا medium و large و X large. زين، شنو هذا؟ اصغر قطعه لابسها علاوي. اللي هي هذا ال medium. ال medium، هذا حزام ظهر. هذا يلزم هذا الظهر من هذا هنا. يعني مثل الاخ. هذا اخو. هذا الأخ. اخو اخو. الظهر. اي صح، ولا اخو. عافية. هذا designer رجالي هذا. زين. هذا كله الماركة مالته، شو اسمه، كله ايطالي. فيجي بيش علبه. متعني حجي. الله عليك، هسه اذا تروح تاخذ هاي علبة تشتريها، بيش تشتريها؟ والله اخذته ب 15. والله الاخ باوع. إيه. الاخ ما ينشرى بفلوس. ما راح احكي لك؟ بروح ما ينشري. لا والله. وبعد يباوع الا بنروح، شوف شوف شوف. مو؟ شلونه؟ إيه. حلوة لو مو حلوة؟ والله. تنزل هاي بعد، تنزل عندها استعداد. قطعة تنزل. مرتبة. شلونها حجي؟ قطعة مرتبة والله. 60 حظ بيها. اي والله. عوف ولحق. ليش حجي؟ اهم شيء الصلاة على محمد وال محمد. 15. معروض ب 15 ومعروض ب 13 ومعروض ب 10,000. احنا هاي صرف لنا الشغلات. لا والله تحدي. دائما نقول كل من ياكل رزقه. مضبوط. الكمية مالته 400 قطعه. خوش حجي. سعره بس يمي وبس اليوم. How much؟ How much؟ والله خجلان من عندك. انا خجلان. خجلان منك على مود انا الباكيت. يمكن راح يوقع التليفون اذا تصدمني بالسعر. عمي بس يمي وبس اليوم ب 2000 دينار. عوف ولحق، اهم شيء الصلاة على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وال محمد. اهم شيء الصلاة على محمد وال والله محمد. حجي ببلاش هذا. ب 2000 هذا الشغل واحد اخذ علاوي. هذا. شلون حجي، لازمك لو ما لازمك؟ بعد شلون لازم ظهره؟ شوف وبيش. ب 2000. بس يمي ب 2000 دينار، كميته مو هواي. العليا بلغت، اعطيها واحد للبنين. العليا بلغت، اللهم اني بلغت فاشهد. اللهم فاشهد. اللهم اني فاشهد، مو؟ الله. ب 2000 وبس يمي. بلاش والله حجي. اهم شيء الصلاة على محمد وال محمد. عندنا اقطع. غير الصلاة على محمد. اللهم صل على محمد وال محمد. اقطع.